اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل منك عند الشدائد حاجته وعظم فيما عندك رغبته. اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لقبائي ساترا ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي ظلمت وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي كم من قبيح سترت وكم من فاده من البلاء أقلت وكم من ثار وقيت وكم من مكروه دفعت وكم من ثناء جميل لست أهلا لو نشرت. اللهم عظم بلائي وأفرت بي سوء خالي وقصرت بي أعمالي وقعدت بي أغلالي وحبسني عن في بعد آمالي وخدعتني الدنيا بغرورا ونفسي بجلايتها ومطالي يا سيدي فأسألك بعزتك